شلون احط صورة؟ شلون عجزت؟ يا اخوي ماني مطلع وجهي. يا الله يا الله. دقيقة يا عيال، دقيقة. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. يا حرام علي ضلتك يا زين، ريحة هدي منك يا سهل الخير. يا هلا ويا مرحبا فيكم يا اخوان. اعداد ما هل المطر من سحابه، واعداد ما هل تمزون المراديف على ذيك. يا هلا ويا مرحبا. كيف الحال ابو سعيد؟ تمام الحمد لله. رمح قلت ابي لا العب معك. ليه ذبحك الجوع يا تاج راسي؟ لا والله، بالعكس ابي اسوي لك يا عيال زي ما قلت لكم، لا حد يدعم. ذابحك الجوع يا تاج راسي. ادعموه ادعموه يا عيال. تدري ركن انا هاك اليوم من سويتك بث خيري، من طلعت من البيت لقيت 500. انت مبروك. يوميا بسوي لك بثوث خيرية، من طلعت من البيت 500 ريال لقيتها قدامي لان نيتي صافية. لا والله لانك بياع. لقيت 500، هذا ناسيها عندك الزبون. تشوفون؟ الزبون ناسيها عندك ال 500. يا هلا ويا مرحبا فيكم يا اخوان. ايوه والله يا رمح الناس صايمه وما نبي مشاكل يا اخي. انا ما قلت شيء يا رجل، انا مسوي لك الحين ابي لك الخير وانت تبي لي الشر. يا اخوي تطابق، خلك على نفسك، لا تجيب لي خير ولا شيء. يا رجل ايه اليوم تراهم كلهم هذولا شلة الحسدة والحقدة، يدورون اي ممسك علي عشان يشتكون علي. صراحة عناد على وقار على الرمح على مدري مين. اشتكي لي على جيفه، انت هرك جيفه ركن، لا تحسب نفسك شيء، وبربي انت هرك ماخذ مقرب بنفسك، هرك مجرد جيفه. أدري يا عيال. اذا حركتك من مكانك ما يطلع الا ريحه عفان. هذولا كلهم لا تصدق شلة. انك عبد الله الدكتور الربيعه اللي يفصل توام، هرك شحاذ رجل، شحاذ متهالك، بعد طحت الحين ما نسمع عليك، شحاذ فاشل الحين. يا الله هذول ترى يجون اذا تحدوا معاي يتحمسون، تدرون يا عيال. لا ما تحمس، جيناك بالطيب ابي اسوي لك بث خيري قلبت علي. تراهم اذا دخلوا معاي يتحمسون، يعني تعرف كأن ريال مدريد يلعب مع نادي الباطن، تلقى نادي الباطن متحمس. تخيلوا نادي برشلونة يلعب. ليش بنادي الباطن؟ من قصدك؟ ليش سبيت نادي الباطن؟ انا اعرف من قصدك. يا رجال كل هوا بس. ليش بنادي الباطن؟ ان كان الاداري وقار صح؟ يا خسيس. يا ولد لا تجيب اسمه، الشايب السبيت هذا لا تجيب اسمه تراني. ايوه يا هلا ويا مرحبا فيكم يا اخوان. والله اني فاتح بث علشان الشباب ازعجوني، قالوا افتح بث افتح بث يا ركن، نبي نستانس نبي ننبسط. قلت من عيوني يا تاج راسي. يا عيال الحين بعد اجيك بحسابي خالد عبد الرحمن وادعمك. إيه. شدوا يا عيال، شدوا بلا قوة تكابيس يا عيال. اليوم جاك شيء والله اجي ادعمك يا ركن، قل الصراحة لا تستحي. انت اذا اشتريت لنفسك وضبطت امورك ركن المعرفة مدبر نفسه. ركن لا تستحي، اغمز لي بعينك خلاص بعينك. يقولون منتشر لك مقطع تبكي صحيح؟ بكيفه، خلى اللي يركبون على كيفهم. صحيح تبكي يا رمح؟ لا انت تعرف انا ما ابكي من شيء، ما هو انا الله ما خلق عيوني للدموع. قل لي ما ابكاك فالركن كله فداك. والله اللي بكاني حالتك يا ابو سعيد. اجيك الى حد حالتك انك بالحضيض والله. يوم اني شفت انك من تلاقي دعم هذا اللي بكاني والله يا ابو سيف. انت ما قلت، انا قلت لك الصحيح. انا توني فاتح بث وانت طلبتني، يعني انت ايش تبي يعني بالعربي؟ والله يا ركن بسوي لك بث خيري للامانة. لا يا ولد. انت رجل الحين اصبحت متهالك. لازم الوجه اللي يقول انفع ابن عمك. والله اللي عندي بال comment ما بين الناس يقولون ها ترك ابن عمه جريح. وصلك التمر اللي ارسلت لك؟ التمر اللي وصل، تبين ابيع لك؟ لا انا ما رجعته لك. انا ارسلت لك يا رمح، أرسلت التمر لك اللي يا رمح. ارسلته مخنبج ما ينباع، خاف الله ماخذه من الخيرية وتبين ابيعه لك، خاف الله يا ركن، مكتوب عليه الخيرية وتقول يبيع لي، لا ما بيع يا ركن. تمر الخيرية رجعته لك. يا عيال، ما بيع تمر الخيرية، مكتوب عليه ليس للبيع وتبين ابيعه؟ لا يا رجل ماني مجنون. يا اخوي انا مرسل لك كرتونين تمر. لا يا رجل رجعته لك. مرسل لك كرتونين تمر وكيس طحين ومرسل لك قلن. ترى هناك ما يقولون تنكة زيت، قلن. اسمع، قلن. ارسلت لك قلن زيت. جاك ثياب يا ابو سبعة، ثياب النوم قصرن علي لك. ما يقولون لا، ارسلت لك ثياب سبعة، ارسلت لك قلن زيت. اسمع اسمع، تتذكر يا عيال الزيت اللي عليه صورة ثياب اللي سبعة اللي تلبسها بالله مهن مني ركن، اعترف قل الصحيح. فعلا. لا انا بس رمحة جد. ترى راح توصلك قريبا ان شاء الله. انا اقول لك الملابس اللي وصلنك مو قريبا، وصلن عندك، راح استلمهن. طيب ساعة جديدة، خلنا ندخل رمح. خلنا ندخل رمح. والله يا رمح ما قصرت معك انا، يا ما ارسلت لك من الزيت، يا ما ارسلت لك من الطحين، يا ما ارسلت يا رجل حتى شو اسمه ارسلت لك كل شيء. ركن انت ما تعطي يا اخوي، يا اخوي تبي الذنب من ذنوبك ما تعطي. ركن انت كلسونك اللي 10 سنين تلبسه تمسح به قزاز السيارة. ما ارسلت مكرونه. انت تعطي، انت ذنب من ذنوبك ما تعطي يا ركن. ليش انت معصب؟ تحب المال حب جم. خلك رايق والله، تحب الفلوس انت ما يطلع ريال والله. يا عيال تخيلوا وقاحه رمح، ارسلت له طحين وزيت وتمر، وارسلت له اخر شيء يقول لي ليه ما ارسلت لي باكية دخان؟ ليه ما ارسلت لي باكية دخان؟ شوف الوقاحة يا عيال، مرسل له مواد غذائية اساسية علشان يعيش، ويقول لي يا ركن انت ما فيك خير ما ارسلت لي باكية دخان. ليه ارسلتها لي؟ عشان اني ارسلت. حتى ما يقول باكيت، ما يقول باكيت، باكية. تدري ليه ارسلت لي هذلن؟ لاني ارسلت لك حفايض. هذه قيمة الحفايض اللي ارسل لك، والله قيمة حفايضك، يعني مو بلاش. تبادل سلع، تبادل سلع. ومن يفعل المعروف في غير تبادل سلعة يا رجل، يعني انت اخذت حقك، تبادل سلع. والله يا رجال يعني ترسل له مواد غذائية عشان يعيش، وانا ارسلت لك حفايض. خلاص المرة الجاية تدري شو برسل لك؟ ابرسل لك سمك. سمك. ايوه، هو الحفر بها السمك. نرسل لك سمك، ايش يسمونه هذا بمصر؟ ايش يسمونه يا عيال؟ انت يبيلك والله هالسمك هذاك شو اسمه يا عيال اللي ياكلونه؟ فسيخ. والله انت عاد انت ريحتك فسيخ بدون ما تاكله. يا عيال تدرون رجل والله يا عيال ترى بداية ساعة يا عيال، ولع. ترى البث يحتاج الى توليع يا اخوان، البث يحتاج الى توليع. بارك الله فيك يا عيال بالله. خلاص هدي انت هدي. عطوه عازة يا عياله، وروه. تدري اني قبل شوي التبه الاول جاك الخبر. تستاهل والله، ما شفت والله، تستاهل يا روح. هذا مكاني من اليوم والله، تستاهل الطيب. من اليوم رجع الحق لاصحابه. كفو والله. ايه لا انا غبي، انا المفروض اني ارسل له شو اسمه تونه. ايوه. إيه. وانا برسل لك عظام. هذه عطاياك. ايه عظام. هذه عطاياك. إيه ما لان الجعري وش يكون عنده غير العظام؟ الجعري انا عرفت انك هذاك. شوفوا عرف يا اخي، ذكي والله، يعجبني ذكاءه يا اخي، ذكي ما شاء الله. إيه. يا عيال والله العظيم ما كان لي نية افتح بث الحين. ما لقى دعم، يبي يسكر. يا اخي ونسهم بدون دعم عادي، انا امضي شهر افك بدون دعم، يخلهم يا اخي مرة ما دعموك تسكر ليه تدري كذا؟ ليش انت تبث شهر بدون دعم؟ أه؟ لانك حمار مكده. مرة كذا، لا والله. لان رجل في صفات مشتركة ماني شايف بينك الناس وبين بطايق الحمار. سوا يا الشحات. في صفات انت مشتركة تشوفهم بينك وبين بطايق الحمار. سوا، انا اشوفهم اخوان اعزاء. الحمار طول ترى عمره يشيل على ظهره. لو ما معهم شيء اظل معهم انا. ام انت يوم الحمار طول تخطيخ عمره يشيل على ظهره تنبهين وتصير تقلب مقابل القليل من قشر البطيخ. اذا ما لقيت تنتفخ تقل ضب يا ولد، تقل ورر. ايش بك؟ الدنيا ما هي بفلوس أظل بس. يا عيال تدرون حالك. تدرون ان شو اسمه، ان رمح يتهاوش مع الحمير على الخبز اليابس. إيه؟ يتهاوش مع يتهاوش يتضارب مع عشان آخذ الحمير على الخبز الخبز اليابس. اليابس يا اخوان. أنا عشان أتضارب. ارسله لك لقيت الماكلات الخيشه حقتك اللي برسلها لك، لقيت الحمير ماكلاتها، من حقي هاوشهن، اخذت الخيشه ورسلتها لك. الحين اروح انت انتظر الدفعة الجديدة ملابس العيد. تدري ايش برسل لك؟ ايه؟ ابرسل لك زربول. زربول. زربول، تعرف أنا الزربول؟ تعرف أبي الزربول أرسل وش لك هو؟ شحاط، ابي ارسل لك شحاطه زرقاء. تعرفون الزربول يا عيال؟ تعرفون يا عيال الشحاط؟ ابرسل لك زربول، هذا ابو وانا لفه. شحاط ارسل لك انا الزربول زي الشحاط. وبرسل لك سرج حمار، بردعه يسمونها المصريين، بردعه. ها؟ علشان بردعة، تتسلى فيها. حرام عليك، ما احط لك حتى برده، انت شوال احط عليك. يلا رمحه، ثاني جولة افوز عليك. خلاص روح يا رمح. يلا يلا يلا. اذا حسيت انك تبغى اجلدك تعال. ها يلا. يلا يا هلا ويا مرحبا فيكم يا اخوان. إذا الليل أضواني بسطت يد الهوى وأذللت دمعا من خلائقه الكبر. إيه جعلتك يا الله يا الله يا الله يا الله. خليني أدخل مع هذول يا عيال. استر عليك يا ابو امين. أهلا أهلا أهلا. مرحبا يا هلا ابو سيف. يا هلا ويا مرحبا. هلا ايش وغلا. فيها ابو سيف خاش وجهه افا؟ مالي خلق والله. ها كلكم مراجعين عند عيادة السكر. ايه. اسمع. مسوي طالع منها. يا سعيد. لا. ها. عندك سكر؟ مين؟ والله في عندي البيت، في البيت سكر عندكم وضغط. سكر؟ ايه. الله يشفيكم. لا والله سعيد شفت اضحك يا- مقطع بتويتر يا ولد ضارب 20 مليون مدري 30 مليون، شفته قديم ولا جديد هذا؟ وش هو عسى زين؟ لا قديم، كنت اجلد واحد. من هو؟ ابو لسان صح؟ كنت اجلد واحد يشبه مالك ابو لبن. ليه يا ليه؟ والله بس قديم هذا الكلام. ليه ايه قديم ايام الانستغرام ذا. إيه، واضح يمكن جد مالك. لا لا واضح ان انستغرام قديم قديم. ايه هذيك ايام ايام لا كان الجاهلية. في حظر ولا كان في شيء. خلوه يا شباب خلوه. يا هلا ويا مرحبا فيكم يا اخوان. اليوم يا ركن. تمام، انت من وين مالك ابو لبن؟ نسيتني طال عمرك، ياما وياما دخلنا انا وياك في الاسود. والله اني ناسي يا ابن الحلال، من وين؟ من الرياض طال عمرك. نعم والله. ما عليك زود الله يطول. لا ياسر خلاص حبايب. ارحب ارحب عزيز العتيبي، ارحبوا جميعا. والله يا اخوان انتم شايفين الوضع يا اخوان. ها ركن. هلا والله. ايش وضع الحلقة ذيك يا اخي؟ اللي بشباب البومب؟ ايه. ليش فيها؟ والله قوية في حقك وما توقعتها بتمشي عليك. وشو يعني؟ تمريره. لا لا بالعكس انا كنت قاصد كل حاجة اسويها. والله كانت تمريره قوية. يا رجال بالعكس هذا وضعهم حقين البثوث. لا بس اللي حطوك بينهم. انا ممثل امثل كل شيء يعني. بس انك ممثل تحكي واقعك. هو هذا واقع البثوث يعني. ايوه انت تبث يعني. حي منهم انا. شوف انا اقول لك الصدق، شينا في حقك بالعربي. شينا في حقك وحقكم بعد. ما في حقنا حن، بس انك انت اللي جبتها. انا جلدتكم كلكم. وجلدت. شوف حنا نعترف ان كلنا شحاذين، ولكن خلاص انا قاعد، انا رجال صريح قاعد اجلد نفسي بنفسي واجلدكم معاي. عادي يا اخي، الدنيا كذا. عز الله يا ركن انك جبتها على عمرك وعلينا، لكن عاد ما عاد الا بصرك. عادي يا ابن الحلال، كلها هي فعلا هذا واقع. يا هلا يا مرحبا. بعدين ترى جلدوا كل التطبيقات، مو بس. لا والله انا مخصص البثوث، والله انا مخصصها. لا والله بعد كل وتويتر، التويتر بعد. شنو هذه؟ وين الكلام اللي تقولونه؟ يا اخي حلقة شباب البوم. بالله. ممثل، ترى ممثل كبير ركن، عاد ما بحالك. نار على علم. ارحبوا جميعاً. موسمين يمثل معهم. لا، المرة الجاية عاد يكون الادوار احسن ان شاء الله. لكن يا ركن يا اخي امنعك من الصياح يرحم والديك حتى يا اخوي مو التمثيل. انا المخرج عاوز كذا يا اخي، انا تراني يقول لي المخرج سوي كذا اسوي كذا. بس والله ضحك، والله ضحك. انا المخرج على كيف المخرج، ترى مو على كيفك. اجل المخرج عجبه character صياحك. هو اقول لهم خليني اهدي، يقول لي لا زيد. ركن لا من صاح، هيبة صراحة. تسلم. لا ان شاء الله نشوفه في مسلسلات وغير وغير. والله يا ابن الحلال ما احد يعطيك الا انك تنتج لنفسك. يا شافي. اهم شيء فيها عالم مو كثير. اهم شيء فيها خشيشه. ما فيها، مو كثير، مو كثير. شباب البوم بي مو بواجد. ما تقدر تصرح. ما هو كثير يعني، هذه مشاركة حلقة يعني. ايش، اظن شباب البوم، حتى اللي يكون له اكثر من مشهد، ما ياخذ واجد. 7. إيه، عاد ما اقدر اقول لكم كم المبلغ. شوف هو ياخذ انه يظهر يعني في الشاشات، يظهر يعني حلو حلو. هبيلة هبيلة. والله اني تعرفون الناس صيام وتعبانين يعني، وش يعني، ايش تتوقع يعني؟ بالله يا عيال قوة تكابيس يا رجال. صدق يا عيال كبسنا نطلع في الشعر، ايش بلاكم يا الربع؟ كبسوا كبسوا كبسوا، تكبيس وتشيير. اخ العيال كبس يجعلكم من الجرب. اللهم اني صايم. شوي عادل شوي. يا عيال 3000 ريال لا غير. زينة نعمه، اهم شيء طلع في الشاشات نعمه. والله اني نمت ساعة يا اخوان. ما عليه. بركة والله اني ما نمت. عليك بس تنام. كن مسرع. ليه يا تسعات؟ اذا مثلت معه مقلب عليك يا سيدي انتظروني. افا ليه يا هاني؟ جعلك العافية. يلا يا حبايب نشوفكم على خير، الله يحفظكم. بعد راسي. حفظكم الله. حياكم الله. يا مرحبا بك يا ابو امين. يا مع السلامة مع السلامة. يا عيال ايش دعوه؟ ايش دعوه يا اخوان؟ يا اهلا ويا مرحبا فيكم يا اخوان. ايش دعوه يا اخوان؟ ايه ارحب يا قطر، ارحبوا جميع. والله يا اخوان اي والله تعبان اليوم يا عيال، ما ماشي يا اخوان. البارح بثينا 5 ساعات بس تعب. بثينا 5 ساعات، قلت 5 ساعات يا رجال. موضوع ال banner هذا فكونا منه يا اخوان، فكونا منه. ان شاء الله ان ارحبوا جميعا. موضوع ال banner فكونا منه يا اخوان. لا مو استهلكناه بزيادة، أنا عندي إحساس أن البرنامج هذا كله بيطيح. عندي إحساس أن البرنامج هذاك كلها، البرنامج هذا كله بيطيح، يبي يطيح. يعني يطيح بكره، يصيرون اللي يبثون فيه شو اسمه. يا هلا يا مرحبا فيكم. يا الله. ارحبوا جميعا. يا هلا يا مرحبا. ارحبوا جميعا يا اخوان. يا ولد ازعجوني يا الطعوس هذولا، ما غير يرسلون تحديات، ما بتحدى معاكم يا اخي. ازعجوني يا رجل. توكل على الله، روح اشتغلوا يا رجل. ارحبوا جميعا يا اخوان. قوة تكبيس يا عيال. ايش في جحدور يقولون يبكي صحيح؟ سلامات. صحيح الكلام هذا. ارحبوا جميعا يا اخوان، ارحبوا ارحبوا. يا الله يا الله، يعني هذول شوف كاشخين على الصبح. يا مرحبا. اهلا وسهلا. على برك المعرفة. حياك الله. هلا شقر مطفر ومدري مين. ايوه، كيف حالك؟ تمام الحمد لله. شو الاخبار؟ انت ركن المعرفة اللي هناك. ايوه اللي هناك. اللي طلعت معك مرة. والله اني ناسي والله. امورك زينة يا ركن؟ تمام الحمد لله. الله يجعله. عسى ما خلاف صوتك. والله تعبان شوي. ما ترى باس. يعطيك العافية. ان شاء الله. تعبان شوي. ما ترى. طيب. العيش العظيم ان يشفيك. هلا شافي. هلا الاندلسي، يا مرحبا. هلا يا الخالدي. ما فيني خلاف انا. اجر وعافيه يا ركن. الله يعافيك. ركن يا بعد راسي. هلا والله. علومك عساك طيب؟ طيب الحمد لله. شايف مني شيء؟ يا ولد ايش السالفة؟ اللي يجونك في ال comment طنشهم يا اخي. والله ما ادري، انا لذع مخي يعني. ايش السالفة؟ انا قلت انا يمكن جالب شيء ما ادري. لا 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 طنشهم طنشهم. عندي مناسبة الصباح اللي تقول ايش عندك كاشخ. عندي مناسبة الصباح. كبسة كبسة يا جماعة. ينشدون يقول شو عندك كاشخ. لا شكلك عندك وظيفة تبي تروح الدوام او شيء. لا والله انا شوف لبستها من الليل خلاص عني ما انزلها. كفو والله كفو. كفو كطيب. يلا حي الله متابعين ركن ومرحبا بكم. سوي لي متابعه يا ركن المعرفة، انا سويت لك متابعه. ابشر ابشر والله. الله يبشر ابوك الجنة. هلا شافي تستنى. ايه سلطان المآسي هذا انا. الله يا هلا والله وغلا. شدوا اللي ما ضاع. كيف حالك؟ كيف رمضان معك يا ركن المحبة؟ ركن تمام الحمد لله تمام والله رمضان. ياسر ارويري تراك شاد معي الله يجزاك خير، ايش فيك انت؟ ركن عندك الموضوع اتفاهم ما خلق واجد. اول مرة ادخل مع ركن قست وتقولي شاده معي. والله يا عيال ما ادري ايش فيها البث يطيح والامور ما هي مثل اول يا اخوان. اوله ضرب ال server يا ركن. ها؟ ضرب ال server اوله كل اللي فات. متى؟ يمكن بعد الصلاة بنص ساعة. صار اللايفات نزلت. لا مو طرد. اللايفات انا طردني وبعض الناس لا، واقف لا comment ولا تكبيس ولا اي شيء. ولا جولة ولا اي حاجة. عمي انا حذف مقاطعي. ايه. تراني كلنا صايمين. هلا بتول يا مرحبا، المحبة من الله. صدقوني صدقوني يا راح يضرب قريبا. ليه؟ اي واحد يظلمني ما يتوفق. حرام عليك. صدقوني يا عيال. الله والله احنا يسعدك. ما ندري يعني. ارحب يا عم. ما ندري يا ركن صاير بينك وبينهم، لكن الظالم ما يتوفق. ما عليك. صدقوني يا عيال، صدقوني لعنة ركن المعرفة. أليمة. صدقوني اللي يظلمني الله ما يوفقه. الله يعين، الله يعين. شد يا جماعة شيء ركب، بارك الله فيك. ركن، انا ادري انك ما تبين اقرا كومنتات، لكن في اكثر من comment يقول ان جالك ولد. ابارك لك ولا غير صحيح؟ قبل صار عمره 6 شهور الحين. ما شاء الله تبارك. ما شاء الله. الله يبارك لك فيه. مبروك، ينبت الف نباتا مبروك يا حسنا. ركن المعرفة. والله ينبت نبتا صالحا يا طويل يا العمر، رب. ويجعله من حفظ كتابه الكريم. امين امين. هلا شافي. لا مو هذا اسمه، ما توقع. يا عيال في ناس يحسبوني امزح لما اقول لعنة ركن المعرفة، والله العظيم ها اي مكان يظلم ركن المعرفة لا يتوفق. ليش؟ لأن نيتي طيبة، انا نيتي طيبة، نيتي طيبة، والناس هذه نيتها سوداء. ابو نيتين ما يتوفق. إيه. الله على الظالم اي من كان. تذكرون البيجو لما طردني؟ البيجو لما طردني، نعم. سبحان الله، قاموا الخسائر جتهم بالملايين. لا اله الا الله. والاسود جاك منه شيء؟ لا الاسود ظلمني، بس بعدين صحح خطأه. اللي ما ضافني يضيفني يا شباب. لا ان شاء الله تفاءلوا خير تجدوه. نعم. مير الساعة الباركة يا ركن. وش هي؟ اقول الساعة الباركة دخلنا مع قست. والله انا حسب البركة حقت المويه. لا لا لا، احنا تعرف احنا العتبان ادغام بغنة عندنا. ونعم والله. ما عليك زود. نعم نعم. هلا سعيد. يا حبيبي يا ركن والله. يا هلا فيك. انا عني اضفتك يا ركن. ابشر ابشر والله ضفتك انا. بشر سالم ابشر. الله يحفظك. الله يحفظكم. هلا والله. هلا هلا. مع السلامة. هاي في مان مع الله. السلامة. فمان كريم يا شقر، هلا بك. السلامة. يحفظكم في مان هلا الله طال والله. عمرك. يا هلا فيكم يا اخوة. يا رجال توكل اوريك وجهي، يخرب بيتكم صار لي نص ساعة باث 170 نقطة. 170 نقطة يا رجال. ماني جايب رمحة بيقفل يا اخوان. شوف بقول لكم حاجة، والذي فلق الحب والنوى والذي على العرش استوى. إذا البرنامج ما حطني على، شوفوا، إذا البرنامج ما حطني موقع الصحيح ستأتي عقوبة إلهية، عقوبة إلهية. صدقوني يا عيال. قوة كابيس يا عيال. يا رجال حوبتي راح تقلب عليهم صدقني. يا هلا فيكم. إيه. والله يا اخوان ترى الصيام مع النوم صعب شوية. يا ولد الشيبي هذا. طبعا يا اخوي من تبي أحكام. تحترم، اذا دخلت معاي جولة احترم نفسك. خلاص من احكام. يلا. احكام يلا. يلا. ليه ما غلطت انا عليك شيء يا ركن؟ احترم نفسك وبس. يا رجل انت كنت تذب علي وارد عليك، وش المشكلة؟ يا عيال من اللي اغلط انا والله؟ هو ليه ما تقول كلمة الحق انت؟ ايه ركن يا ركن انت كنت ركن الاول، الحين انا يمكن ما العب معك، انا مجرد مساعد العب معك، حاله انسانيه يا رك. بربي لا تحسب انك ركن الاول يا رجل. امسك على راسك، مسح، شف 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 عيونك، غادي بك غمص شيء. الناس يتمنون يلعبون معي وارفضهم. ارحب بالوائله. خلاص سد حلقك، سد حلقك. ايه اعقل. سد حلقك، ما باقي الا المجانين. ارحب بالوائل. والله مجانين ولا ارحب بن وائل، ارحب. كلهم يا عيال امراض. عطى المقسوم هذا الداعم حقي. ها ابن وايل، بالله ادعم عند الركن، انا كيف اللي جاني من اليوم بالتبات، بالله ادعمه. ارفع عندك دعمني، تكفى يا قلبي. انا تكفى يا رجل. هدي هدي هدي، كانك شايب صيني. خلاص سيف اطلع سك الباب. انام يا عيال، الساعة 7، ايش تبي انتم يا اخي؟ ارحبوا جميعا، كملوا ال double يا عيال، كملوا ال double. كملوا ال double يا رجل. ها حجر كريم. كفو كفو بن وايل. يا اهلا يا مرحبا. ايوه رمح. ايش بلاك سكت؟ اسمع، أنا رسلتك الملابس سمعت كلامي لما قلت لك سد حلقك؟ والله رسلت لي ما سد، عامل خير، رسلتك ملابس قديمة عندي وش بها؟ ليه تستحي؟ خلك ذكر. تستحي ليه المتى؟ شدوا بالله يا عيال ضرباتكم، يا عيال ضرباتكم، ترى من فتحنا بث ما جانا شيء. ارحب الصعب يا عيال. يا مرحبا دقي راس ماجور، ليه ما تدعم؟ قسم بالله. إيه، افتح موضوع ثقافي مع رمح. رمح افتح له، رمح ما افتح معاه موضوع ثقافي، افتح له. كفو يا الداعمين، كفو، تسلم يمناكم. هذا الدعم الشريف، ادعم الرجل الحقيقي، الرمز العزة والكرامة الصحيح، الوفاء، الرجولة، المراجل. من اليوم خلاص يا ركن، انت انتهيت. انت يعني اللي اقولهم يعطونك المقسوم. زكاة اموالي سوف توصلك الى البيت، مجرد زكاة الاموال تاتي فقط. ترزق ترزق ترزق، بدل ما اروح اطعم لي قطوة بالشارع اطعم روح. ما عليك، يلا يكون بعونك. بدال ما اروح اطعم لي قطوة بالشارع اطعم ربح، ترى بترك مثل اي قطوة. ها عني وعن الداعمين. 10 في واحد يقول افتح معاه موضوع كراتين حفايض الركن من الخير اللي جاني، 10 كراتين حفايض لك مجانا، توصلك للحفر يا رجال. انت اهم شيء هذا ننهن. هدي هدي بس. هبي بلاش، ماني ماخذ منك شيء. كفو كفو يا عيال، يا عيال وروا المتهالك. ايوه خلاص والله يا ركن طاح الزمان زماني والارض ارضية، خلاص ابن بطاح شلع طير حوران. إيه طير حوران. ركن اسمع ركن، عدل كلامك، لا تخليني ما عاد العب معك واسوي لك بث خيري. والله ترى يا اخوي هدي هدي، اسمعني. لا تنجل نفسك، تقطع ارزيقتك. انا قاعد اسوي لك بث طيب. هدي يا ولدي وانضبط وامشي سيدا. انا مشكلتهم اذا لا تخليني احطك براسي. والله راسك ما في الا جزمه قديمة. ترزق الله انت الحين يعني اذا قالك ابن بطاح يا عيال والله ماني خلق ارد. تدرون ليش ما ارد عليه؟ عنده تكاليف الرد عليه اغلى. اسمعني، تكاليف الرد عليه اغلى من سعره. كلمة الرمح اغلى من الفريس، هذا كلام واحد بخبخ، واحد جحلط ما يقدر يرد على الرجال. هذا مثل بربشبوش. يا رمحه الرد عليك متعب. يا ركن والله من تند لي بربي لو ابطش بك المشكلة ان حاله لا خلي يطلع منك ادخانه، والله لو احطك براسي وابطش صحيح، بس انا بس مشان حالتك النفسية، بس احترمك مشان حالتك المرضية بس. جاك علف توكل على الله. يلا يلا جاه علف خليه يترزق الله يا ولد، والله مساكين يا اخوان. يا عقب يا عيال هذول تدخل معاه يجيك من اقصاه، انت راحمه ومعطيه على يعني على قده، لكن هو يجيك من اقصاه. ضعيف يا اخوان، ترى ضعيف يا اخوان، والله لك اجر. يا هلا ويا مرحبا. اي خله ما بغيت ارد، والله اني اقدر اجرحه يا اخوان. إيه. يا مرحبا دقي يا ابوي، ازعجتونا. فلان شعل الفوق، فلان شعل الفوق. يا مرحبا، خلهم يشعللون فوق كلهم. تدرون عاد اقول لكم يا بصريح العبارة، انا اللي يرفع مزاجي وينزله مو دعم البرنامج هذا، اللي يرفع مزاجي سعر الايثيريوم، سعر الجيتو، هو اللي يرفعني فوق، هو اللي ينزلني تحت. فهمت شلون؟ شاحنك هنا وين راح؟ يا هلا يا مرحبا. ما هو هنا، شوف هنية. ما ادري تلقاه داخل. لا لا لا، الايثيريوم ما نزل للقاع يا اخوان. الايثيريوم في فترة تصحيح. الايثيريوم في فترة تصحيح. خلاص خذ الشاحن وروح، ما عندي. يا رجال ارحبوا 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 جميعا يا اخوان. خلاص يا مرحبا. ترى المرحلة اللي وصلت لها، اللي وصل لها للحين الشحذان توهم قاعدين يسوون لهم مستوى، أنا وصلت إلى مستوى ثاني. وصلت إلى مستوى ثاني من جمع الأموال. أرحبوا جميعا يا أخوان. وأنا فعلا أفكر يعني إني أترك البثوث هذه للناس المساكين المبتدئين. هذا مو صوت ولاعة، مو صوت ولاعة، ها مو صوت ولاعة، ها يخرب بيتكم تقلب ساس، وش صوت ولاعة؟ أسألكم بالله يا عيال، يعني خلاص. هلا والله ركن. هلا مرحبا، هلا مرحبا. صباح الخير. صباح النور. وشلونك؟ مبروك عليك الشر لو راح ربعه. عليك علينا وعليك يا تاج راسي. حياك الله يا ركن. يا هلا فيكم. والله يا ركن اني من شد المعجبين لك، يعلم الله. بعد راسي والله، ما عجبت اللي يعجبك والله. اي والله يا بعد قلبي، عساك تخليك لنا ان شاء الله وتدوم لنا يا رب العالمين. يلا هذا اعجاب بس. العب جولة ممكن القالي. ابشر ابشر والله مساعدك. بعد عمري والله. الله يحرمنا من هالاعجاب. ناصر على الصدام. سمي نفسك عبد الناصر. نعم. انت ايش قصدك تقول الله يحرمنا من هالاعجاب؟ كولا ما ينعجب فيني. يا كحلي. انك تروح يجي. يا هلا يا مرحبا. يا هلا بك، يا هلا بك يا ركن. يا هلا والله يا ركن. صدق انا ما عرفتك الا هنا في البرنامج. عفار ركن بس ركن ونعم. والله ما عرفته، بس النعم فيه والله. وانت زين انك عرفت نفسك. انت في غيبوبة يا رجل. ركن. ماشي ركن، شكل اخلاق عندك والله. منو تكلمني يا ركن؟ هلا. منو تكلمنا؟ اكلمك من القمر. يا بعد عيني والله. يا لبى والله قلبي. نعم والله باهل القمر والله. ركن هلا. بالله مجيد يشبه المين. والله ونعم فيه والله. ونعم، بس توقع اتحداك. والله ونعم فيه والله، رجال محترم والله. ونعم. بالله اتحداك طلع شبيه، اتحداك. هذه العصا اللي مشحطك فيها يا اليخاندرو. شدوا يا عيال. يشبه خالد ولد نوره يعني. ما يشبه عبد الله الزميلي. والله ونعم فيهم كلهم. كلهم ونعم، بس يا اخي الشبه 40 يا اخي. وانت من تشبه انت؟ من هو؟ انا اشبه لك. ربيتك انت يا رجل، انت لغلوغك في القى في دجاجه ميته. قل ما شاء الله. يا بالله ضرباتكم يا رجال، ترى البث صار. وش في البث؟ وش في يا قلبي؟ علم ايش بغيت بس؟ يعني ما عاد الوقت هذا ميت يا اخي. عادي يا اخي، يكفي انك انت موجود. ايوه. شوف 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 ركن، شوف تنمر علي عبد الناصر. لا لا لا، لا وش اتنمر عليك؟ لا يا اخوي انت حبيبي. يعني اني انا وجهي منقى بالله يرضيك يعني يا ركن. بالعكس. لا مو قصد انت، يعني قصد جنبك هذا. ها حبيبي يا كولا. يا لبى والله قلبك. في البرنامج اكثر واحد يحبه كولا. يا بعد. شو اسمه كولا؟ كولا. ده انا اجد من معجبينك دائما اتابعك يا كولا. والله احرجتني وانا اتابع ركن دايم يا اخي. اكبس الركن بس ما يعطيني وجه ركن، ما ادري ليش. والله يا وجهك طيب. بالله بالعميوت عبد الناصر، ايش تقول يا غالي ركن؟ والله ما ادري يا اخي، انا لازم اعيد البث يا اخي، ما ادري في مشكلة عندي بالمشاهدات يا اخي. ليه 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 ليه؟ اخوي ما ادري يا اخي. العدد مو نفس المعتاد يعني. ايه في ناس قاعدة تشتغل ضدي. يوم لك يوم عليك يا ركن. لا مستحيل يعني. قصة يوم لك ويوم عليك يا رجل، في مشكلة في مشكلة. مشوار كان معلق والله قبل ساعة تقريبا. معلق نهائي، قاعد يمكن ربع ساعة معلق. يا رجال. فاتح الآن كم لك؟ في ناس شحنت وما حسبوا لهم. صحيح. مشوار معلق عبد الناصر، مضيع انت. ايه علق قبل شوي. يا ابني وش تبي؟ الله يلعن ابليسك. وش من ولدك يا عبد الناصر ولا جاي؟ اشغلني، اعتذر اللي ركن. عادي عادي يمزحون يا اخي، ذولا معجبين الركن يعني. يا ركن يا ولد والله تعبت يا اخي، خلاص لا تعطيهم وجه، اللي تبي تطرد اطرد وتقعد يا بالعكس يا ركن هم عيالك. طيب دفاع ما شاء الله الله يكثرهم. يا ابن الحلال الناس ملت والله. كلنا مدافع لك يا ركن. يا بعد انت مو مدفع انت. انا دبابة. انت المفروض يعلقون فيك سلسلة ويطيحون عماير. عاد هذه شغله السوريين تدري عاد يا ركن. ايش فيهم السوريين يا رجل؟ نعم شغلتهم يطيحون العماير. انت وش شغلتك انت؟ انا والله ما لي شغله، عندك واسطه شيء؟ انت شغلتك تشخ ورا العماير. ايوه الله يقطع عدوك. اذا شفت لك عمارة توها تبنى تصفط وتروح تسوي فيها وتمشي. لا ضحكت. لا يا ركن في مطعم قريب بس لازم يروح ورا العماير. ليش يا كولا ليش؟ والله مع السلامة مع السلامة مع السلامة. ما عجبتوني والله يا عيال، والله بيقفل بثي يا رجال، ابي اقفل بثي. انتم شايفين الوضع مقيد وكل شيء مقيد يا رجل، الوضع مقيد وكل شيء مقيد يا اخوان. عيال اكون صريح معاكم يا اخوان. يا ابوي ما دخل مسباح. اكون صريح معاكم يا عيال، البرنامج هذا ما يبي يطلعنا فوق، وان شاء الله ان الله يعني يشوف لنا مكان جديد، يشوف لنا مكان جديد. لا يشوف لنا مكان جديد، يعني هذا برنامج ما هو يعني. ارحبوا جميعا يا اخوانا، ان شاء الله اننا نرجع يا اخوان. يا اهلا ويا مرحبا. يا ابوي لا شوف بقول لكم حاجة، ابي اقول لكم حاجة يا اخوان. اقسم بالذي فلق الحب والنوى والذي على العرش استوى، اذا استمر البرنامج بهذه الطريقة، يا اخوان، والله لا يطيح طيحه ما يعلم فيها الا الله. لان الظلم يا عيال، الظلم خصوصا بالبرامج هذه لحوبه. الظلم لحوبه يا عيال. الظلم والعنصرية والحزازيات والفساد هذا له حوبة يا اخوان. أنا ما يقدروا يجرطوني، أنا الحمد لله ب20 يوم طلعت 100,000 ريال، الحمد لله أموري ماشية. ب20 يوم طلعت 100,000 ريال، أطلق يعني وشو يعني، لا زادت يا عيال الحمد لله ورب الكعبة يا عيال. يعني يجيك واحد موظف راتبه 3000 ريال يشخصن ضدك في البرنامج، بعد ترى ما هي زينة يعني، حتى تدخل مدخول كبير على البرنامج. يجيك واحد يا رجل يعني ما يصير يا أخي. يعني زعلان يا اخوان، يجيك يعني تراك بالنهاية موظف، يعني بالنهاية موظف، هدفك مصلحة البرنامج، هدفك مصلحة البرنامج. شخص ضدي أنا وين ما أروح الله رازقني، وين ما أروح الله رازقني. وين ما أروح الله رازقني. يا أهلا ويا مرحبا. يعني تبي تشخصن ضدي؟ لا يا أبوي. لا لا، ما راح تجي فترة ذهبية يا رجل، ما راح تجي لا فترة ذهبية ولا راح تجي شيء. بكرة شوف كلهم راح يصيرون عاطلين عن العمل اللي مشخصنين ضدي، وأذكركم بكرة كلهم راح يصيرون عاطلين عن العمل. يا هلا يا مرحبا فيكم. ايه انا معطيهم رواتبهم، وش على بالك يا ابوي؟ انا اللي معطيهم رواتبهم، انا اللي معطيهم رواتبهم، بس الدعم اللي جاني يدفع راتب 20 موظف بس الشهر هذا. السلام عليكم. يا هلا مرحبا. أهلين. هلا مرحبا. شلونك يا ركن؟ جولة غريبة ما مثلتي مسلسلات كويتية. ما أحب، لأن كذب ونفاق المسلسلات حرام. أفو والله. وين وجهك يا أستاذ ركن؟ ما أنا مطلع وجهي ولا شيء، خليني كذا أحسن. عشان صيام يعني؟ يعني عشان صيام وعلشان مريح يعني. اي والله مريح الحمد لله. عسى دوم مريح. يا عيال ترى فيه شوية حاسدين في ال comment هذولا، أعوذ بالله، كرشوهم بالله. سؤال ركن، أبي أسأل سؤال. تفضل. لما ألعب معاك أو كذي يدخلون عندي يكتبون اعتذري الركن، على شنو؟ طيب خلاص اطرديهم، أنا هذول مبزرة اطرديهم، وش تبين أسوي لهم أنا؟ لا يعني في لها هدف هذه ولا شنو مشكلتهم؟ ما لها هدف، كذا يطقطقون. Okay. ملاكمة، اي ملاكمة، دير بالكم مني. شلون رمضان معاك يا ركن؟ مثل كل رمضان يعني الحمد لله. ما تحس انه خفيف و اي والله ان شاء الله انه سريع وخفيف ان شاء الله. اي واحد يطلع من بثي ويروح يعلق ببث ثاني بزر، ايش تبين يسويها؟ ايش تبين يعني معقولة؟ صدق انت صاج. لو ما هو بزر ما انتقل هناك وراح. في رمضان استغفر الله. ما له شيء. الصيام بالنية، يمكن أنا أحسن منكم. أرحب عبد الله، أرحب عبد الله. Guys ال double. إيه. يا ابوي ازعجتني، لاتين banner وبثها 2000، وش لحظة انا وش دخلني فيه؟ يعني يمكن يعني بسالكم سؤال، يعني انتم عارفين كل حاجة وفاهمين كل شيء، تجي تكلمني انا حنا ندري كل شيء. يا عيال ادري انه ظلم، وادري انه كله علاقات وكله تعرفني واعرفك اطلعك وتطلع، ادري وادري، لكن انا ابي اقول لكم حاجة يا اخوان، صدقوني الله راح يفضحهم بيوم يعلم ما يعلم فيه الا الله، راح يطلعهم والله راح يفضحهم. اهلا وسهلا، صدقوني الله راح يفضحهم. يعني ايش تبي اسوي يعني؟ معلش خيرها بغيرها يا ركن، يوم لك ويوم عليك. صح؟ انتم اكبر همكم فلانه وما فلانه، انا رجال طريقي ثاني. اللهم اني صائمة. اموري طيبة الحمد لله. ايوه سلامات. نعم. الصراحة يلا روحي روحي روحي، جاية تستعرض هالصبح. ايوه والله يا اخوان ان شاء الله ان نشيل عفشنا كلنا. ان شاء الله نشيل عفشنا كلنا ونترك هالبرنامج اللاتين والغيرها. نترك البرنامج هذا للموظفين وخوياتهم. ارحبوا جميعا. قسم بالله أنا ما كل يوم على نفس الحالة يا أخوان، وكل يوم نكلمهم وما يردون، نكلمهم وما يردون. وقار مشى معاه البرنامج، تبن مشى معاه. يا الله. يا ولد، يعني أنا بسألكم سؤال، يعني يا ولد يا كثر اللي يطلبونك. يا ولد أنا أنتم مشكلتكم ما تفهمون. أنا وش أقول لكم؟ أنا وش أقول لكم؟ أنا وش أقول لكم؟ أنتم ما أنتم مصدقيني. أنتم ما أنتم مصدقيني. أقول لكم البنات يطلعن بالتليفون بالبنر. البنات يطلعن بالتليفون بالبنر. أنت يعني مصدق واحد، يعني هذه الحقيقة. أنا أقول لك ترجع تقول لي ركن أنت زعلان عشان موضوع البنر، تقول لي زعلان عشان موضوع البنر. يا رجل هذول الطعوس، يا رجل تتصل عليه واحدة طلعني بنر يطلعها. صدق انت. يا مرحبا. يعني على ال comment، يعني أنا أي شيء أقوله تراه حقيقة. أي شيء أقوله تراه حقيقة. خلاص لا تقعد تجيب لي موضوع ال banner. لا أي واحد يجيب موضوع ال banner يا عيال سقوط طرد. سقوط طرد. احنا قلنا لكم ال banner، هذه حقيقة ال banner. هذه حقيقة ال banner. هذه حقيقة ال banner. والله لو بالظروف ما نجي للبرنامج هذا، والله العظيم. يطردوني والله ما مطلع لهم رواتب 20 موظف بشهر واحد، يطردوني هم الخسرانين، الباقيين هم اللي يدعمونهم. الباقيين هم اللي يدعمونهم ترى. هم اللي يدعمونهم، الباقيين يمكن أنا الوحيد اللي يجي دعم حقيقي. يقفلون حسابي، الحمد لله عندي خير وعندي أموري طيبة. إيه. يا رجال وش يسوقون لهم؟ إيه. والله يستاهل بطران، يستاهل. عادي يستاهل، منسق والله مو منسق. يلا يا اخوان نستأذن منكم يا اخوان، نستأذن منكم بثينا ساعة بس نقعد نسولف معاكم. نرحب حروش، بثينا ساعة نقعد نسولف معاكم. يا هلا فيكم. لا يا اخوان خلاص. يا مرحبا يا رجال اقلب وجهك. إيه يا عيال أنا لا أتغلى ولا شيء. الله يا اخوان ماني نايم بالوقت هذا، بس يا ابوي ازعجتني قاعد تدخن. لو بيدخن دخنت قدامك. هذا صوت سبحة مو صوت ولاعة. يا هلا فيكم يا اخوان. يلا مع السلامة يا اخوان، مع السلامة، مع السلامة.